انا مش عارفه اقول لكم ايه. الاول اقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا جماعه، مش اي حاجه نمشي وراها، ومش اي حاجه نسمعها او بتتعمل قدامنا تبقى حقيقه. وانا بجد مش عارفه اقول ايه. خدعوك فقالوا بكوبايه زيت كوبايه لبن هتعمل الزبده دي. انا عملت كده فعلا. اشتريت الزبده وكان عندي لبن. بيته ليله من غير مغليه، وابتديت اعمل اللي هما بيقولوا عليه. عملت فعلا الزبدة، وهوريكم الفيديو كله من اوله لاخره. وجيت في الاخر قدحتها علشان اشوف النتيجة. النتيجة يا جماعة زيت صرف. ومش زيت بس، مش زيت، يا ريت الزيت اللي احنا بنقلي بيه كده، حاجة ريحتها وطعمها آه مش حلو. الله يسامحهم، الله يسامحهم، الله يسامحهم بجد. مش علشان ترند، ومش علشان اسم كبير نمشي وراه ونصدقه، وشيفات كبيرة وفيديوهات وإغراءات، وقلنا في الغلا اللي احنا فيه دوت هنطلع حاجة نستفيد بيها أحسن من السمنة اللي هي مش هنقول أي اسم، أحسن من السمنة اللي في السوق. على الأقل مش مهدرجة، على الأقل عارفين بنعمل ايه، عارفين معانا ايه. مش حاجات محطوطة احنا ما نعرفهاش. هنعمل حاجة بإيدينا، وفعلا عملناها. ودي النتيجة ودي الكمية. وانا كنت بشتريها عشان اعمل كمية كبيرة اشيلها تنفعني. مثلا قالوا القالب الفن هيعمل كمية كبيرة، لانك بتاخدي مثلا 200 جرام اللي هي الكوباية، وهتعملي بتطلع لك صراحة كمية كبيرة صراحة يعني. آه ده مش عارفة طمع ولا عشان الظروف اللي احنا فيها ولا ايه بالظبط. بس الحمد لله. انا بحذركم وبقول لكم ده مشروع ما ينفعش، ما ينفعش، ما ينفعش. وحرام يعني. الحاجة اللي هنشتريها حتى لو قليلة كفاية احنا عارفينها ومجربينها، لكن كده بالطريقة دي، الطريقة دي، وفي الاخر بتلاقيها زيت. معانا بقى مع الفيديو من الاول للاخر، وبحذركم محدش يعمل المشروع ده. معانا بقى، يلا نشوف باقي الفيديو.
السلام عليكم. النهارده هنجرب مع بعض الزبده الترند اللي من دول، نجربهم مع بعض ونشوف النتيجه. معانا كوبايه لبن، كوبايه زبده، كوبايه لبن مش مغليه، لبن مش مغلي زي ما هو كده، وكوبايه زبده، ومعلقتين خل كبار، ومعلقتين ليمون، وذره ملح، وكوبايه زيت. كله هيبقى معانا في الخلاط. نجرب الاول. هنبتدي هنحط كوبايه اللبن في الخلاط، نشغل على الهادي خالص، بلاش السرعه عشان ما يسخنش وما يتقلش معانا. هنشغل على الهادي وعشان يسيح. اللبن بعد ما ضربناه وعمل ريم كده على الوش، هننزل بكوباية السمنة، ونرجع نضرب تاني، بس عشان الصوت طبعا هنقفل لحد ما نخلص ضرب. كده احنا خلصنا وحضرنا العلب كده وحطينا فيها اكياس بلاستيك عشان تبقى سهله ان هي تتشال. انا عايزه اقول لكم ملحوظه بقى، الخل والليمون يتحطوا في الاخر. ليه يتحطوا في الاخر؟ عشان تدينا النتيجه الكريمي ديت. دي علبه، ودي التانية. وهنحطهم في التلاجة بقى يجمدوا واوريكم النتيجه الاخرانيه. معلقتين الليمون، كمية طبعا كبيرة، وفرقت معانا كوباية الزيت كوباية اللبن، وتقلت اهيت. بس انا هضربها تاني لحد ما تتقل شوية كمان، واحطها في العلبة ونشوف النتيجة بعد كده. هنشغل الخلاط وننزل بالزيت سرسوب بسيط جدا، بس برضه علشان الصوت انا هفتحه شوية واوريكم لما اخلص. عشان ما يتلطش علينا ويبهدلنا.
لسه ما جمدتش.